السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونبدأ القصة. في ليلة عيد عاصفة تتزلزل لها الأرض، جرد الخوف والركوع لسطوة زوجته قلب الابن من كل رحمة، فقام بسحب أمه العجوز الضريرة من يدها الضعيفة ليلقي بها خارج أسوار قصره الفاخر وسط الأمطار الغزيرة. داخل القصر الدافئ كانت الزوجة جلنار تقف بجانب زوجها جاسر أمام النيران المشتعلة، وتنظر إلى النافذة بابتسامة خبيثة منتشية بانتصارها بعد أن تخلصت من العجوز التي كانت تقاسمها المكان. سقطت الأم الضريرة تغريد على ركبتيها في الطين البارد، والدموع تمتزج بماء المطر النازل على وجهها المجعد، ثم رفعت كفيها المرتعشتين إلى السماء المظلمة لتشكو ظلم ابنها وقسوة قلبه. وفي تلك اللحظة بالذات انشقت السماء بشكل مرعب، وتجمعت غيوم أرجوانية غريبة كأنها غضب إلهي حشد جنوده للانتقام، لتتحول ليلة العيد السعيدة إلى نذير شؤم وهلاك. أشرقت شمس صباح العيد، ودخل الخادم الشاب بركان قاعة الطعام الفاخرة حاملاً وجبة الإفطار، لكن قدميه تجمدتا في مكانهما، وسقطت من يده الأواني من شدة الصدمة والهلع مما رآه. كان الابن العاق جاسر جالساً على كرسيه الضخم، لكنه لم يكن يتحرك. لقد تحول جسده القوي بالكامل إلى تمثال من الحجر الرمادي المتشقق، وعيونه الزرقاء متسعة في جمود مرعب يملأه الندم الفائت. استيقظت الزوجة المحرضة جلنار على صرخة مكتومة في صدرها ليتملكها الرعب عندما شعرت ببرودة غريبة تسري في عروقها، وبدأت ملامح وجهها تضيق وهي تشعر ببداية العقاب. نظرت إلى يديها التي طالما تزينت بالذهب، فإذا بالجلد الحي يتصلب ويتحول إلى صخر أصم يزحف بسرعة ليلتهم أطرافها ويحرمها من القدرة على الحركة أو الصراخ. فر الخادم بركان يركض في ساحة القصر كالمجنون هربا من اللعنة التي حلت بالمكان، بينما تعالت صرخات الخدم الآخرين وهم يشهدون انهيار كل شيء من حولهم في صباح يوم العيد. بينما كانت الأم الضريرة تغريد تسير بعيداً في حماية رجل غريب طيب اقتادها لطريق النجاة، انشقت جدران القصر العظيم خلفها معلنة زوال النعمة وحلول العذاب الأبدي على من ظلمها. وصلت الأم الضريرة تغريد إلى كوخ خشبي آمن وصغير بعيد عن صخب القصر، وجلست فوق حصير بسيط وهي تحمل بين كفيها المرتعشتين وعاء دافئة، تشعر لأول مرة بالأمان بعد ليلة العذاب. وفي قاعة القصر المهجورة ساد صمت الموت، حيث هبط غراب أسود ضخم فوق كتف الحجر الأصم الذي كان يوما الابن القاسي جاسر، ليعلن للكون أن هذا المكان أصبح مأوى للعنات والخراب. لم تنجو الزوجة المحرضة جلنار من المصير ذاته، فقد تحول جسدها بالكامل إلى كتلة صخرية باردة ومتشققة،
وتجمدت ملامحها الشريرة على صرخة رعب أبدية لم يسمعها أحد سواها. اندفع الخادم بركان إلى وسط سوق المدينة، والناس مجتمعون في العيد، ليصرخ فيهم بوجه شاحب وعينين زائغتين، مخبر الجميع بالمعجزة المرعبة والعقاب الذي حل بداخل أسوار القصر الملكي. تجمع حراس المدينة ووجهاؤها وتقدموا بخطوات ثقيلة يملأها الخوف نحو بوابة القصر الكبيرة، ودفعوها ببطء ليدخلوا إلى ساحة غلفها الغموض التام وهجرها كل الأحياء. دخل الحراس قاعة الطعام الكبرى، فوقعت أعينهم على مشهد حبس الأنفاس. الابن جاسر عريض المنكبين صار صخرة صلبة لا ينبض له قلب، شاهداً على نهاية الظلم وجزاء عقوق الوالدين. توجه الحراس صوب غرفة النوم الفاخرة ليروا الزوجة جل نار، وقد غشاها الحجر وتجمدت حليها الذهبية فوق جسدها الميت، فلم تعد تملك من أمرها نفعاً ولا ضراً بعد أن كانت تخطط وتأمر. وفجأة اهتزت الأرض، واهتزت معها جدران القصر العظيم، وبدأت الشقوق العميقة تلتهم البروج الفاخرة لتنهار جدران الظلم والبطر أمام أعين الجميع وتتحول إلى ركام. هرب الجميع من محيط القصر بينما سقطت أبراجه دفعة واحدة مخلفة غباراً كثيفاً غطى الأفق، لتطوى بذلك صفحة قصر طردت منه في ليلة العيد. فانتقمت لها السماء في الصباح. تفقد الخادم بركان ركام القصر المنهار، وانحنى بجسده النحيل ليرفع قطعة صخرية مكسورة من بين الحطام، وهو يتأملها بعينين يملأهما الذهول والخوف مما جرى لسيديه في لمح البصر. وفي خلوة الكوخ الهادئ التفتت الأم الضريرة تغريد بوجهها المجعد نحو الشيخ الصالح الذي أنقذها، وبدأت تتحدث بنبرة يملأها الرضا واليقين بأن عدالة الخالق لا تغفل عن نصرة الضعفاء. قرر الخادم بركان ألا يقف مكتوف الأيدي، فحمل قطعة الصخر بيده وانطلق مسرعاً عبر مسالك الغابة الكثيفة، باحثاً عن الأثر وعن الأم الضريرة ليطمئن على حالها بعد دمار القصر. قاد القدر الشيخ الصالح إلى كهف قديم غامض تتصاعد منه أنوار خافتة، حيث فتح مخطوطة أثرية قديمة ليتلو منها كلمات كشفت عظمة الأقدار وسر الانتقام السماوي الذي حل بالظالمين. وبعد بحث طويل ومضن بين شعاب الجبال والغابات، توقفت خطوات الخادم بركان عندما لمح من بين الأغصان الكثيفة طرف الكوخ الخشبي، فتنفس الصعداء وعلم أنه وصل إلى غايته. وفي داخل الكوخ التقطت المسامع المرهفة للأم الضريرة تغريدة وقع أقدام تقترب من الباب، فرفعت إصبعها المرتعشة تطلب الصمت من رفيقها، مستمعة بحذر لتعرف هوية الطارق الجديد. انفتح الباب الخشبي ببطء ليظهر خلفه الخادم الشاب بركان بوجهه الأسمر المألوف، ودلف إلى الغرفة البسيطة بخطوات حذرة حتى التقت نظره بوجه الأم الضريرة، فنزلت السكينة على قلبه. تقدم بركان ونزل على ركبتيه إجلالاً أمام الأم العجوز تغريدة، ومد يديه ليقدم لها قطعة الحجر المكسورة التي أحضرها من بقايا القصر،
كدليل قاطع على العدالة التي جرت بغيابها. لامست الأنامل المرتعشة للأم الضريرة ملمس الحجر الخشن، وتحسست الشقوق التي فيه، ففهمت في الحين مصير ابنها العاق، وامتلأ وجهها بمزيج من الأسى والألم البشري على نهايته المحتومة. وقف الشيخ الصالح بجانبهما وأشار بيده نحو الأفق الخارجي، حيث كانت أسراب الحمام الأبيض تحلق بحرية في السماء الصافية، مؤكدا لهما أن ليل الظلم قد انقشع وأشرقت شمس الحق والعدل. وقف الخادم بركان داخل الكوخ منصتا بكل جوارحه لكلمات الشيخ الصالح الذي بدأ يشرح له كيف أن الأقدار رتبت كل شيء بحكمة بالغة ليكون ما جرى عبرة تتردد على ألسنة الأجيال القادمة. اقتربت الأم الضريرة تغريد من ضفة نهر قريب جرت مياهه عذبة صافية، وانحنت لتغسل وجهها المتعب بقطرات الماء البارد، وكأنها تغسل بها بقايا الحزن والأسى من ذاكرتها المثقلة بالهموم. عاد الشيخ الصالح إلى الكهف الغامض ليخرج من بين خباياه صندوقا خشبيا عتيقا، وبداخله مفتاح فضي قديم يحمل سرا جديدا يرتبط بمستقبل هذه الأرض التي طهرت من الظلم. توجه الخادم بركان إلى ساحة السوق مجددا ليلتقي بصانع الدروع وأعيان المدينة، ناقلا إليهم وصية الشيخ الصالح بضرورة حماية أسرار الجبل وعدم الاقتراب من محيط القصر الملعون. صعد بركان بصحبة الشيخ الصالح إلى قمة التل المشرف على أنقاض القصر، ووقفا معا يتأملان ركام الحجارة المتناثرة التي أصبحت مجرد حطام يذروه الريح بعد أن كانت رمزاً للبطش والغرور. وفي هدوء الكوخ كانت الأم الضريرة تغريد تجلس، والسكينة تمسح على قلبها، تطوي قطع القماش الأبيض بيديها المرتعشتين، مستشعرة أن فصلاً جديداً من حياتها قد بدأ بنقاء خالص. تقدم الشيخ الصالح نحو جدار حجري قديم غطاه الفطر والزرع عند أطراف الغابة، وأدخل المفتاح الفضي في قفل حديدي عتيق ليفتح ممراً سرياً لم تطأه قدم إنسان منذ عهود السلاطين الأولى. خطى الخادم بركين خلف الشيخ الصالح إلى داخل هذا الملاذ السري، فاتسعت عيناه ذهولا وهو يرى آلاف المخطوطات والكتب التاريخية التي تدون حكم الزمان وأسرار الملوك البائدة. عاد بركان إلى الكوخ مسرعا وجلس أمام الأم الضريرة تغريدة، وبدأ يقص عليها بنبرة مفعمة بالأمل ما رآه من عجائب وحكم لتشرق على وجهها العجوز ابتسامة رضا. غابت لسنوات طويلة، حل المساء على الوادي الفسيح، فبقي قصر الظلم خرابا مظلما موحشا فوق التل، بينما أضاء الكوخ الصغير بأنوار المحبة والعدالة، معلنا انتصار الحق المطلق وبداية عهد جديد للأنفس الطاهرة. داخل الملاذ السري وقف الشيخ الصالح يقرأ من لفافة أثرية كبرى، مطلعا الخادم بركان على نبوءة قديمة تدون تاريخ تلك الأرض، وكيف أن العدل الإلهي يمهل الظالمين لكنه لا يهملهم أبدا. خرج بركان إلى أطراف الغابة بهمة ونشاط،
ووقف عند بئر حجرية قديمة يسحب حبلاً سميكا ليرفع دلواً خشبياً مليئاً بالماء الصافي، مستعداً لخدمة الأم البارة التي آوها هذا المكان المبارك. جلست الأم الضريرة تغريد في سكون غرفتها، تتحسس قطعة نقدية فضية قديمة تركتها لها الأقدار، متأملة بنور بصيرتها كيف تبدلت الأحوال من الغنى الفاحش إلى الرضا الفطري البسيط. اجتمع تجار المدينة عند القوس الحجري الكبير، حيث وقف الخادم بركان يحذرهم بنبرة حاسمة من الذهاب نحو التل المشؤوم، مؤكداً أن لعنة العقوق ما زالت تحوم حول بقايا الحطام. وعلى أنقاض القصر الهالك حطت حمامة بيضاء ناصعة فوق بقايا عمود مكسور، في مشهد بليغ يجسد كيف تولد الطمأنينة والسلام من بين ركام العجرفة والظلم البائد. سلم الشيخ الصالح الأمانة الكبرى للخادم بركان، مودعاً إياه المفتاح الفضي العتيق داخل صرة من القماش، ليكون حارساً جديداً على أسرار الحكمة والعدالة التي تجلت في هذه البلاد وفي سكون الكوخ الخشبي. أسندت الأم الضريرة تغريد رأسها إلى الخلف، مرتسمة على محياها المجعد، ابتسامة نقية عكست طهارة قلبها الذي لم يعرف الحقد رغم قسوة ما عانته. مع حلول الغسق كان الخادم بركان يشق طريق العودة إلى الكوخ، حاملاً بين ذراعيه حزمة من الحطب الجاف لإشعال الموقد وتوفير الدفء ليلة أخرى. أشعل بركان الموقد الصغير داخل الغرفة، فارتفعت ألسنة اللهب الدافئة تطرد برد الليل وظلامه، لتجلس الأم الضريرة بجانب الدفء المحيط بها، محفوفة برعاية الله وعناية خادمها الأمين. وفي جوف الليل البارد بدا الكوخ الخشبي من بعيد كأنه منارة مضيئة وسط الغابة الموحشة، رمزاً حيا للقناعة والعدل الذي انتصر للأم للضعيفة ودمر عروش المستكبرين. مع إشراقة صباح جديد بدأ الخادم الأمين بركان يومه بنشاط داخل الكوخ، ممسكاً بمكنسة قش بسيطة لينظف الأرضية الخشبية، مدفوعاً برغبة صادقة في خدمة من ظلمها أقرب الناس إليها. وفي باحة الكوخ الخارجية كان الشيخ الصالح يغرس شتلة خضراء صغيرة في التربة الخصبة، كرمز لولادة حياة جديدة مفعمة بالخير والنماء بعد انقشاع عاصفة الظلم والهلاك التي دمرت الماضي. جلست الأم الضريرة تغريد في سكون غرفتها، تسكب الماء النقي من إبريق فخاري قديم إلى كوب صغير بيدين مرتعشتين، معتمدة على دقة سماعها التي عوضها بها الخالق بعد فقد بصرها. مضى بركان إلى سوق المدينة ليشتري مؤونة الطعام، مقدماً قطعة نقدية لصاحب المتجر الذي يبادله نظرات ممتلئة بالاحترام بعد أن شاع خبر وفاء الخادم للأم الضريرة في كل مكان. وفوق منحدر صخري حاد يطل على وادي الخراب حط عقاب ذهبي كبير يراقب المكان بعينين ثاقبتين، مطلقاً صيحته دوت في الأرجاء الخاوية التي أصبحت موطناً للصمت بعد زوال الطغيان. أشعل الشيخ الصالح مصباحاً نحاسياً قديماً
داخل الصومعة الحجرية السرية، لتتبدد الظلال وتنكشف رفوف الكتب التي تحوي بين طياتها سنن الكون وعبر القرون التي خلت. تحسست الأم الضريرة تغريد أوراق نبتة خضراء وضعت عند نافذة الكوخ، متلمسة مواطن الجمال والنعمة في أبسط الأشياء، وهي تلهج بالشكر لمن لم يتركها وحيدة في عتمة أيامها. ومع مغيب الشمس التي لونت الأفق بلون القان، كان الخادم بركان يشق طريق العودة إلى الكوخ حاملاً كيس الحبوب فوق كتفه، عازماً على توفير سبل العيش الكريم لمن يرعاها. قرب بركان وعاء خشبيا ساخنا من الطعام ووضعه برفق على الطاولة أمام الأم العجوز تغريدة، التي التفتت نحو مصدر الصوت بملامح وجه ينطق بالامتنان والثناء على صانعه. نامت الغابة الكثيفة تحت حراسة النجوم البراقة، وظلت نافذة الكوخ الصغير تشع بالنور والدفء، كأنه شاهد حي على أن الحق قد استقر في نصابه، وأن الطمأنينة باتت تحرس الأبرياء. ومع خيوط الصباح الأولى جلس الخادم الأمين بركان فوق مقعد خشبي صغير، يعقد خيوط الكتان ليصلح حذاء قديما بهمة، مستشعرا قيمة السعي البسيط في خدمة من رمها أقرب الناس إليها. وفي الصومعة الحجرية السرية انحنى الشيخ الصالح ليطوي لفافة أثرية كبرى بعد أن استخلص منها حكما جديدة، مؤكدا أن سنن الكون ثابتة لا تبديل فيها ولا تحويل. وعند نافذة الكوخ المفتوحة جلست الأم الضريرة تغريد، تضم كفها على تلك القطعة الفضية العتيقة، مستنشقة نسيم الصباح العليل الذي حمل إلى قلبها سكينة افتقدتها لسنوات. سار بركان في أزقة السوق القديم حاملاً سلة خوص مليئة بالثمار الطازجة، والناس ينظرون إليه بعين الرضا والتقدير بعد أن أصبح وفاؤه للأم الضريرة حديث الركبان في كل مكان. وعلى حافة أخدود صخري سحيق مجاور للحطام حط صقر رمادي يرقب الأفق الساكن، كأنه حارس عي ليتأكد أن أرض الظلم قد خلت تماماً من كل أثر للحياة والبطش. أشعل الشيخ الصالح بخوراً ذكياً داخل الصومعة، فتصاعدت سحب الدخان الأبيض تملأ المكان بعبق الطهارة، مجسدة نقاء السريرة والعودة إلى رحاب الحق والهدوء النفسي. اتكأت الأم الضريرة تغريد بيدها للضعيفة على عصا خشبية ملساء، منصتة لزقزقة العصافير خارج الكوخ، وكأن تلك الأصوات البسيطة تعوضها بنور داخلي بدد عتمة بصرها الكفيف. ومع تواري قرص الشمس وراء التلال البعيدة، كان الخادم بركان يخطو بثبات في طريق عودته، يحمل ثمار السوق وعزمه صادق على ألا يدع حاجة إلا وقضاها للأم الضريرة. وفي جوف الليل جلس بركان يجهز بيده قطع الثمار ويضعها برفق على طبق خشبي صغير أمام الأم العجوز تغريدة، محيطة إياها بكل رعاية واحترام، كأنها أمه التي لم تلدها الأيام. سكن الكون بأسره، وتحولت الغابة الكثيفة إلى واحة من الهدوء، وظلت نافذة الكوخ الصغير تشيع بالنور، شاهداً أبدياً على أن العدالة
قد استقرت في أرض طهرت من دنس العقوق والظلم. ومع إشراقة فجر يوم جديد حمل معه السكينة، وقف الخادم الأمين بركان يجمع أمتعته البسيطة داخل صرة من كتان، وعيناه تنظران إلى الأفق بعزم راسخ على بدء صفحة جديدة من العطاء. وفي صومعة الحكم والأسرار وضع الشيخ الصالح المفتاح الفضي العتيق داخل صندوق حديدي قديم، وأغلق قفله، معلناً إخفاء السر العظيم بعد أن أدت الأقدار رسالتها وطهرت الأرض من الجور. وقفت الأم الضريرة تغريد عند عتبة الباب المفتوح، ورفعت كفيها المرتعشتين إلى السماء الصافية للمرة الأخيرة، تلهج بكلمات الشكر والثناء للخالق الذي انتصر لضعفها ورد لها كرامتها. التقى بركان بأعيان المدينة عند القوس الحجري الكبير لآخر مرة، مسلما إياهم وصية خطية تحفظ حقوق الضعفاء، وموصيا إياهم بالعدل والرحمة لئلا تتكرر المأساة التي هزت وجدان البلاد. أشرقت شمس الحق كاملة على الوادي الفسيح، وبدأت الطبيعة تكسو ركام القصر المنهار بالنباتات الخضراء والزهور البرية، كأن الأرض تمحو بأمر ربها أثر الظلم وتبني عهداً من النقاء. انحنى الشيخ الصالح وأطفأ شمعة الصومعة السرية الأخيرة، تاركاً الجدران العتيقة تحتفظ بأسرار الزمان بعد أن تحققت العدالة وخلصت الحكمة أصحابها من شرور أنفسهم وطغيانهم. خطت الأم الضريرة تغريد خطواتها الأولى خارج الكوخ، متكئة على ذراع خادمها البار بركان الذي غمرها برعايته، ليمضيا معا نحو مستقبل جديد طهرته السماء من غدر الأبناء وقسوتهم. عبرت الأم وخادمها الأمين جسرا حجريا قديما فوق النهر الجاري مع مغيب الشمس، متوجهين صوب قرية هادئة وجديدة رحبت بقدومهما بعد أن سارت الركبان بقصتهما العجيبة في كل حدب وصوب. استقرت الأم تغريد في مقامها الجديد، محفوفة بوفاء بركان الذي لم يتركها لحظة واحدة، ليعوضها الله عن عقوق ابنها ببر هذا الخادم الذي صار لها سنداً ودرعا في خريف عمرها. وهكذا أسدل الستار على ليلة العيد التي طردت فيها أم ضريرة، فزلزلت السماء الأرض لأجلها، لتبقى قصة جاسر وتمثاله الحجري عبرة خالدة، وتظل حياة تغريدة ونور بصيرتها شاهداً على انتصار الحق والعدل. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا إن شاء الله في القصة القادمة.